طب وبعدين في الحمار اللي معاه ده؟ اسكت. والله كان ازاي ده مش شق هجومي؟ انا ازاي؟ شق. ازاي الزفت؟ لهوي. انا حالي صعب عليكم قوي كده. مش قلت لك هنفخك والله العظيم. خصم لي. هتخصم لك 10 ايام على الهارد. ايه ده؟ هو انا صعب زيه كده؟ طب يلا يلا انا شوف بيحدف معانا في الاجابات ازاي. انا نسيته. اعزائنا المشاهدين، اهلا ومرحبا بكم في تحدي كاست برنامج التحديات، هنا حيث البرنامج الاعظم الامتع الاروع على الاطلاق، او احنا بنتمنى نكون كده في يوم من الايام. اهلا وسهلا. حبيبي. دلوقتي وفي حلقه التحديات الجديده من برنامج تحدي كاست هنخش على اول فقره، وهي فقره دلوقتي بقى مع اولى فقراتنا، وهي فقره 5 في 10 اللي مطلوب مننا ان احنا نقول 5 اسماء في السؤال دوت في 10 ثواني بس. يلا مستر محمود، يلا نعمل كيلو باميه ولا مالكوا كتاب؟ مالكوا كتابه ايه انا بكسبك في اكس الا في اكس او، خليني اكسبك في حاجه. طب يلا شفت؟ ده ابدا يا باشا، ابدا يا باشا يلا. بسم الله. 5 حراس مرمى فازوا بجائزة أفضل حارس مرمى في العالم. حلاوة. طيب يلا. لا لسه. لا ده كده في كوسه بقى. عليك ماشي. يلا نسيت. أليسون بيكر. عندك إدرسون. شمايكل. بس مش نوير كاسياس بوفون. نسيت. يلا بسم الله. 5 لاعبين لعبوا اكتر من 4 بطولات كاس عالم: رونالدو، ميسي، كاسياس، مارادونا، بيليه، رونالدو الظاهرة. خلاص بقى. مارادونا ما لعبش غير 3. ماشي، انا قلت رونالدو الظاهرة. رونالدو الظاهرة برضو لعب كام؟ لعب 98 و2002 و2006. لا شوف، اذكر رونالدو الظاهرة اصلا كسبان البطولة مرتين. رونالدو نازاريو. بحث عن رونالدو الظاهرة في لعب كام كاس عالم؟ 4 مرات. 94 98 2002 و2006. هو ما لعبش في احتياطي. 94 كان احتياطي. كان موجود. و98 و2002 و2006. طب انت قلت مين تاني؟ مارادونا. انا قلت مارادونا وبيليه. ميسي ورونالدو وميسي دول تمام. ماشي. ورونالدو الظاهرة قلت كاسياس ومارادونا. ما انت كاسياس ومارادونا في واحد منهم غلط. طب ما انا قلت الاثنين. انت طالب 5 اسماء، انا قلت 4 مرات. طب ليه بيبارك كده ولا كده؟ شوف عامل حتى في الاجابات ازاي. حتى معانا في الاجابات. شوف بيحدف معانا في الاجابات ازاي. لا مستر محمود لو 3 يعني 3 ونص بتبقى واضحه. 3 ونص مش مشكله. حد هيجيب لي كاسياس. كاسياس ايه اللي بعد؟ بسم الله. اوبا. لا ايه السؤال؟ ماشي. 5 لاعبين لعبوا لبرشلونة وريال مدريد: رونالدو الظاهرة، فيجو، رونالدو الظاهرة، فيجو. مين تاني يا ربي يا لهوي؟ فيجو، راؤول وسافيولا راؤول ايه؟ راؤول ما لعبش. عندك راؤول ما لعبش في برشلونة. سافيولا ماشي. واسمه ايه ده اللي هو كان المدرب انريكي لعب برشلونة. انريكي. طب صعبة والله. والله صعبة. بتبقى صعبة والله. يلا الأسئلة بتاعتي بتبقى بسم الله. 5 أندية عمرها ما فازت بالدوري الإنجليزي. 5 أندية عمرها ما فازت بالدوري الإنجليزي: بورنموث، ساوثهامبتون، ايفرتون اكيد فاز، بس نيوكاسل برضه اكيد فاز. اي حاجه بقى ايه. خلاص. اجيب 5. اصل في انديه كتير قوي. نوتنجهام كسب. يا ابني انت عندك نوتنجهام كسب، عندك ابسويتش ما فازتش، عندك على فكره والله لو دورت في ابسويتش ممكن تلاقي خدت. لا ابسويتش ما خدتش. بس تتكلم ان في انديه فعلا تعبانه في الدوري الانجليزي، بتكشف انها كانت واخده دوري ابطال اصلا. يعني نوتنجهام واخدين دوري ابطال. يلا
5 مدربين فازوا بدوري الابطال اكثر من مره. بيب جوارديولا، زيدان، انشيلوتي، مورينيو، اسمه ده بيب جوارديولا، زيدان، مورينيو، الواد التاني اسمه يا نهار ابيض، الواد بتاع اسمه ايه ده، خرب بيت كده، يا لهوي. سير اليكس. بسم الله. 5 منتخبات شاركت لاول مره في كاس العالم في السنوات الاخيره اللي هو 2022 يعني. لا عموما يعني هات لي 5 منتخبات شاركت لاول مره مثلا في السنوات الاخيره، اخر 3 نسخ مثلا. اخر 3 نسخ مثلا. ماشي. قطر، قطر، تونس، تونس ايه؟ ماشي. جورجيا. ماشي. سؤال رخم. قطر وجورجيا صح. تونس مش متاكد بس تونس شارك. تونس شاركت. تونس قطر شاركت. 22. ايوه. قطر وجورجيا. او لو كنت هجيب مجموعه واحده من كاس العالم، المجموعه دي انا حافظها بس كلهم لعبوا قبل كده. هو ايه يا اسطى؟ ايه ده؟ هو فاز واحده فرق عني بس. مستر محمود كلنا ما فزناش مستر ولا محمود حاجة. بقاله ساعتين بيفكر في يا السؤال. عم ولا هعرف اجيبه. 5 القاب فرديه فاز بيها محمد صلاح. فاز احسن لاعب في افريقيا، فاز هداف الدوري، فاز اكتر لاعب سجل ماشي. ايه يعني ايه 5 القاب فرديه في اسمه؟ ما اعرفش اللي هو اكتر واحد سجل مش عارف ايه، اكتر واحد عمل لا اسيستات هو بيقول مش لك عارف ايه. القاب. لا هو يعني جوائز فرديه، لاعب الشهر، احسن لاعب في ليفربول، أيوة. مش عارف جايزه الحذاء الذهبي ما كده. اسئله صعبه المره دي. طب يلا. عم محمود بيصعبها علينا. خد هو كده السكور كام طيب؟ 1-0 ليه؟ بس محدش جاب. أي حاجة. على الله ان شاء الله. 5 منتخبات لم تغب عن كاس العالم منذ سنه 98 ماشي. فرنسا، البرازيل، المانيا، البرتغال وهولندا. هولندا برضه صح؟ ايه انا مجنون كاس عالم. اديني في كاس العالم. كان نفسي يقول ايطاليا. مجنون اديني في كاس العالم. انا عارف انهم ما لعبوش ما لعبوش انجلترا 2022. برضه. انجلترا ما لعبوش 2022 ايطاليا. مجنون كاس عالم. انا اديني في كاس العالم مش دعوه. 5 انديه اسبانيه عمرها ما فازت بالليجا. بس دي الليجا. لا استني ما تبدايش دلوقتي انا بضحك. طب قول يلا. والله بقى. طيب لاس بالماس، ديبورتيفو، عندك مين تاني؟ اليجاس. انا مش عارف الاسامي بس. ليجانيس، بلد الوليد. ده بلد الوليد. بلد الوليد خدتها. ما خدتها. خدتش الدوري. لا اشبيليه اللي ده خدتها. كانوا واخدين دوري الثاني. كل حاجات من الناس اللي تحت دي. المشكله انت ما تعرفش 5 انديه من الموجودين. انا قاعد اضحك اصلا، الضحك مؤثر عليا. انا هجيب لك يعني بس انا مش. يلا اخر سؤال. 5 لاعبين فازوا بدوري الابطال اكتر من مره. ميسي، رونالدو، راموس، باسكيز. جيب ريال مدريد كلهم يا عم. لا انت بتقول الاسئله دي يا جدعان. هي كان سؤال ليك الوقت انت ما كملتش. كمل. اكمل ايه؟ مش مكمل. كمل. ده لو اسامي بس ريال مدريد لو خلاص. 5 اسامي من ريال مدريد دلوقتي خلاص. الاسئله تبقى قدامك انت اللي ما بتسحبهاش. حظ صح. مش مشكله. حظ. ودلوقتي ننهي الفقره الاولى بفوز العبد لله على مستر محمود على غير المعتاد طبعا. حظ. وخلينا دلوقتي نروح للفقره الثانيه وهي فقره والان مع الفقره الثانيه بقى وهي فقره اكس او، واللي مطلوب مننا احنا نعرف اللعيبه اللي موجوده في المربعات دي ونجاوبها عشان نعرف نقول كل واحد اكس او او. محمود طبعا حضر لنا البتاع هيلف دلوقتي احنا مش شايفين حاجه. كل واحد هياخد اكس. انت مين هيبدا الاول؟ مستر محمود. جاني. ما بكسبوش الا في اكسو. في اللعبه ما بكسبش. انا عاوز هتختار ايه يا استاذ محمود؟ انا قاري دماغه. اختار اكس ولا او؟ انا اكس يا باشا. وانا او. برشلونه وكرواتيا. راكيتيتش. انت اول اكس. انا قلت اكس صح؟ اكس اهو. ماشي. برشلونه وكاس عالم رونالدو الظاهره. برشلونه وكاس عالم رونالدو الظاهره. اتلتيكو مدريد وكاس عالم، ولا اقول لك ايه؟ مش تايم ولا ايه؟ ماشي.
انا هجيب بس كده انا هخسر. لسه في تاني جوله. هخسر والله، بس يلا. اتلتيكو مدريد وكاس عالم. جريزمان. حلو. برشلونة وميلان ابراهيموفيتش. اوف. ماشي. انا مش عارفها. انا لو عارفها. ما انا عايز عارفها. اقول لك انت واخد بالك بقى ولا ايه؟ لا انا عارفها بس أنا عارفها. انت عارفها. انا بقى مش عارفها. انا مش متذكر حد لعب في ميلان وارسنال في نفس الوقت. خلينا نفتكر كده. لا انا مش عارف الصراحه. مش عارف اجيبها خالص. اجاوبهم كلهم. انت كده كسبت في الجوله دي. واحدة. شوف واحدة. طب ثانيه بس. بص. اتلتيكو مدريد وميلان برضو مش جايه معايا حد. بص ارسنال وميلان جيرو. ايه جيرو جيرو اوليفر جيرو. ما علينا. ماشي. اتلتيكو طب مدريد. استنى بقى خلاص في دماغي. هكملهم لك كلهم. طب استنى انت بس. هتعرف دي؟ طب العب أتلتيكو اتلتيكو مدريد. وكرواتيا انا عارفها. اتلتيكو كرواتيا انت عارفها. وميلان وكرواتيا انا عارفها، فانا كده طب كسبت. ثانيه بس. ميلان واتلتيكو قصدي. انت كده كسبان. طب اتلتيكو كرواتيا مين؟ منزوكيتش لعب في اتلتيكو. لعب في كرواتيا، لعب في اتلتيكو. لعب في اتلتيكو الميلان ماشي. ولعب في اتلتيكو. لا لعب في اليوفنتوس، ما لعبش في لعب الميلان. في اتلتيكو. مانزوكيتش لعب في كده انا كنت هجوب اتلتيكو ميلان، بس انا بكمل لك الباقي. ارسنال كرواتيا. لا مش ارسنال لاقي، كرواتيا مش مش لاقي. جايه في دماغي بصراحه. ودلوقتي تاني الفقره الثانيه بتاعت اكس او، طبعا بفوزي على وانا فوزي على بالاكس او بتاع على سعيد. وهنروح للفقره الثالثه بتاعتنا، وهي فقره. ودلوقتي هنخش في الفقره الثالثه بتاعتنا، وهي فقره مين في الصوره. والمفروض مننا ان احنا نعرف مين اللعيب اللي موجود في الصوره دي من اسئله بنسالها لبعض من غير ما نبص في اللاعب دوت. وهنبدا دلوقتي مع محمود طبعا بس تعال نشوف الاول مين اللي هيبدا الاسئله. انا بكسبك. تعال، خليني اكسب في حاجه. ملك وكتاب. يلا. زبون. الخدعه والمهاره، انا بقول الخدعه والمهاره يمكن يعمل كده. يلا. لعيبي بيلعب في الخمس دوريات الكبرى. لا. طيب مش في خمس دوريات الكبرى، ده انا هنفخك. لعيب انا بيلعب في اوروبا. بيلعب في اوروبا. يعني ايه بيلعب في اوروبا؟ دوري في اوروبا. لعيبي بيلعب في الدوري السعودي. لعيب انا بيلعب في الدوري الانجليزي. انا طيب لعيبي لعب مع النادي الاهلي قريب. لا. طيب انت قلت في الدوري الانجليزي. اللاعب بتاعي يعني لعب مع النادي الاهلي كانت في بطولة كاس العالم. لا. ما لعبش في بطولة كاس العالم. هو انت قصدك لعب الاهلي مع الفريق الاهلي ولا قدام الاهلي؟ قدام الاهلي. هو فاهم اللعب مع الاهلي. لا لعب ضد الاهلي. لعب ضد الاهلي في كاس العالم. في كاس العالم. طيب اللاعب اللي معايا ده بيلعب في فرقه خدت الدوري الانجليزي اخر 3 سنين. لا. ماشي. لعيبي لعب في الدوري الاسباني. لا. الدوري الاسباني. اللاعب اللي معايا بقى بيلعب في ارسنال. لا. اللاعب اللي معايا ده معدي ال 30. اللاعب اللي معايا بيلعب في التوب 6 في الدوري الانجليزي. طيب اللاعب اللي معايا مصري. لا. اللاعب اللي معايا بيلعب في فريق بيلبس احمر. لا. حلو. مش مصري. طب اللاعب معايا ده سعودي. لا. اللاعب اللي معايا بيلعب في تشيلسي. مش حلو. بيلعب في النصر. لا. اللاعب اللي معايا بيلعب في الخط الهجومي بتاع تشيلسي.
بيلعب في خط هجوم بتاع تشيلسي. ماشي. طيب انا لازم اخمن. عشان ما تخصمليش. انا لازم اخمن. اللاعب اللي معايا ده هجوم؟ لا. اللاعب اللي معايا انجليزي الجنسيه؟ اه. لازم اخمن. انا لازم اخمن حالا. يلا بقى عشان ده حين. دحين يلا. مش سعودي. ناو. انا في بالي فريق، فانا عايز اشوف الفريق. هو قال لي ما لعبش في الدوري الاسباني. مش قلت لك هنفخك والله العظيم. خصم هتخصم لك 10 ايام على الهارد. هو في 2 في دماغي. ايوه هجيب واحد منهم. انا متاكد ان انت هتجيبه. ما هو انا لازم اخمن. انا بقول لك انا متاكد ان انت هتجيبه. هجيبه. لو ركزت والله هتجيبه. طب لو الاول ركزت ولا الثاني؟ لو ركزت في الحاجات اللي انت سالتها دي كلها هتجيبه. يعني الاول ولا الثاني؟ الاول ولا الثاني؟ سرع شويه يعني. اه. حاسه اللي هو الاول ولا الثاني. خليك في الاول. تثق في اختياراتي. طيب زي الزفت. صدقني لو ركزت في الحاجات اللي انت سالتها والله هتجيبه سهل قوي. ما هو انا في 2 متاكد منه. طب قول يلا واحد عشان انا ارمي واحد، ولو مش اللي معايا هنرمي دلوقتي. ممكن يرمي غلط. ممكن يرمي غلط. طيب اللي معايا ده فابينيو؟ لا. ماشي. اللي معانا بالمر؟ اه. كانتي؟ ما هو يا فابينيو كانت انت اللي قلتي الاول. قلت لك والله لو انت ركزت اللي قلتي الاول. انت لو ركزت في المعطيات اللي انت سالتها سهله قوي. ما انا قلت ما هو في فابينيو وفي كانتي. انا محتاج ده في انا صورت صوره فابينيو بالمر كان- النهارده كده وانا عامل كده. بص لهوي. انا حالي صعب عليكم قوي كده. ايه ده؟ هو انا صعب زيه كده؟ طب يلا انا اللي هبدا صح. انا نسيت اسمي ده اصلا. انا اللي ده هبدا. مفيش خالص يا جدعان. طب انا ليه كده؟ انا اللي هبدا. ابدا يا اسطى. ماشي. اللاعب اللي معايا ده بيلعب في اوروبا؟ لا. ماشي. اللاعب اللي معايا ده بيلعب في الدوريات ال5 الكبرى؟ اللاعب اللي معايا بيلعب في الوطن العربي؟ اه. ماشي. اللاعب اللي معايا ده بيلعب في الدوري الانجليزي؟ لا. اللاعب اللي معايا بيلعب في الدوري السعودي؟ لا. اللاعب اللي معايا ده بيلعب في الدوري الاسباني؟ اللاعب اللي معايا بيلعب في الدوري المصري؟ ماشي. اللاعب اللي معايا ده بيلعب في برشلونة؟ لا. اللاعب اللي معايا بيلعب في فرقة مصرية خدت الدوري المصري آخر 10 سنين؟ ماشي. طيب اللاعب اللي معايا ده بيلعب في ريال مدريد؟ اللاعب اللي معايا أصلا لاعب حالي؟ ماشي. اللاعب اللي معايا ده لاعب حالي في ريال مدريد؟ اللاعب اللي معايا لاعب مصري بيلعب في الزمالك؟ لا. طيب اللاعب اللي معايا ده هجوم؟ لا. اللاعب اللي معايا بيلعب في الأهلي؟ اللاعب اللي معايا ده ميليتاو؟ لا. اللاعب اللي معايا مصري الجنسية؟ هو انت محتاج تفسر له بس هو هجوم ده. الهجوم ده انت بيعمل شق هجومي كله، اي شق هجومي. انا بتكلم ان هو موضوعه هجومي. لا موضوعه هجومي. هجوم. انا قلت لك اللاعب اللي معاك ده هجوم. هو مش هجوم، ما بيلعبش في اي مركز من مراكز الهجوم. تمام. بس يعني فسر ده السؤال ده. اللاعب اللي معايا ده مصري الجنسيه؟ لا. ايه ده؟ لا معلش. ماشي. انا اصلا كنت فاكره حد تاني اصلا. فاكره نفسي الحد اللي انت عارفه والله. ماشي. اللاعب اللي معايا ده اسمر البشره؟ يتقال عليه اسمر، يعني اسمراني. اسمراني؟ اللاعب اللي معايا دوت بيلعب اساسي في الاهلي؟ بيلعب اساسي؟ لا مش اساسي. مش اساسي. طيب اللاعب اللي معايا ده كامافينجا؟ لا. لازم اخمن بقى. مش اساسي في الاهلي ومصري. طب انا لازم احدد. اللاعب اللي معايا كريم الدبيس؟ لا. انا بتكلم على لونه اسمر البشر. كامافينجا، تشاوميني، ميليتاو لا قال لك، روديجر. طيب
اللاعب اللي معايا مدافع صريح، اللي هو يا اما وينج يا اما مش مدافع احلف. والله. اللاعب اللي معايا بيلعب في الخط الهجومي في الاهلي. بص لي ليه؟ اللاعب اللي معايا بيلعب في الخط الهجومي في الاهلي اللي لا. هم الثلاثه اللي قدام لا اصلا. بص لي ليه؟ هو لا مهاجم ولا مدافع؟ ومين ده؟ لا بيلعب في خط الهجوم ولا بيلعب في خط الدفاع مم. خالص، مم. ولا ليه اي شق هجومي. انا قلت له هو جاوبك كده. هو- انا دخلت، انا مش هدخل. هو مش بيلعب في الخط الهجومي اللي هو الثلاثه اللي قدام. لا شق هجومي، يعني كل يبقى الناس بتروح شق هجومي، كل الناس بتروح تهاجم عادي. الباك بيروح يهاجم. اللي معايا ده رودريجو. لا. اللاعب اللي معايا خط نص في الاهلي. اه طيب سيبايوس. لا. خط نص في الاهلي مش اساسي. اللاعب اللي معايا ده سنه اكتر من 30 سنه. لا ماشي. خط نص في الاهلي سنه مش اكتر من 30 سنه وبيلعب احتياطي. خلينا بس. ايه ده؟ ايه ده؟ استنى بس خلاص كده. اللاعب اللي معايا ده احمد نبيل كوكا. لا عمر الساعي. لو انت ما قلتش اللاعب مين؟ ما هو عارف. ما هو بلنجهام. يا ابني انا عملت قلقتين. عمر الساعي. انت ازاي جبتهم كلهم الا هو؟ والله كان ازاي ده مش شق هجومي؟ انا دي ازاي شيك ما بيلعبش في الخط اللي قدام. ده يعني ده مش هجومي. طب ما كل الناس بتهاجم، انا بتكلم يا إن هو- حبيبي لا ده اساسه هجومي. لا ده مش هجوم. دي ام اف. لا هو ام دي. ده مش دي ام اف. لا بيلعب ام دي. لا بس بيلعب بشق هجومي اكتر. بيروح، بس ما انا بقول لك كل ايوه انا الناس بقول لك بتروح هجوم. لا يعني ده يعتبر شق ليه شق بس ما هجومي. تصنفش مهاجم لما تيجي تقول مهاجم. لا هو مش ايوه مهاجم. من المهاجمين ده يا باشا. ده انت عارف السؤال اللي كنت لسه اساله لك دلوقتي؟ اللاعب ده لعب في الاسماعيلي ولا لا؟ والله اللعيب بتاعي في الدوري الانجليزي. لا. اللاعب بتاعي انا بيلعب في الدوري المصري. لا. اللعيب بتاعي بيلعب في الدوري الاسباني. لا. اللاعب بتاعي بيلعب في الخمس دوريات الكبرى. اه. اللعيب بتاعي بيلعب في الدوري الايطالي. لا. اللاعب بتاعي انا بيلعب في التوب 6 في الدوري الانجليزي. لا. لا. طيب اللعيب بتاعي بيلعب في الدوري الالماني. لا. هو انت كل ايه بقى؟ بص اللاعب انتوا جايبين لي حد من الدوري الفرنسي. اللاعب هو فرنسي بيعمل. اللاعب بتاعنا في الدوري الفرنسي جايبين لعيب في دوري الاقاليم فعلا. اللاعب بتاعنا بيلعب في اتحرقت الدوريات كلها. لا في الدوري الفرنسي. ايه؟ اللاعب بتاعي بيلعب في الدوري الفرنسي. لا. انت مش قلت له دوري حاجه ولا هو؟ طب استنى بس، لا استني سيبيه. لا ما الخمس دوريات الكبرى قال لك اللعيب بتاعي مصطفى محمد. لا. هو انا بيلعب في الدوري الفرنسي كده كده انا عرفت. احنا ما قلناش محدش قال هو بيلعب. طب انتوا انا اصل انا قلت في الخمس دوريات الكبرى انتوا قلت لي لا هو قال انا لك لا. انا اللي سالت في الخمس دوريات الكبرى وقلت لك لا. انت قلت ايوه لي انت لا. ما سالتش السؤال ده. سالتش قلت السؤال ده. له ما سالتوش. لا ما ما سالتوش. قلتوش. ما سالتش. امال سايبها سارح كده. يا لهوي فاكر انت سالت السؤال ده بس انت ما يا نهار ابيض. اللاعب بتاعي جنسيته عربي. لا. طيب اللاعب بتاعي بيلعب في الدوري المصري. اللاعب بتاعي اللاعب اللي معايا ده اوروبي. طيب اللاعب بتاعي بيلعب في الدوري بيلعب في الزمالك. اللاعب بتاعي بيلعب في فرقة خدت الدوري الاسباني اخر 10 سنين. حلو قوي. طيب اللاعب بتاعي بيلعب حاليا يعني اوريدي يعني بيلعب بيشارك. بيشارك. اللاعب بتاعي بيلعب في ريال مدريد. لا. اللاعب بتاعي زيزو. لا. برشلونة. ماشي. اللاعب بتاعي بيلعب شق هجومي اللي انا بقول ماشي. اللاعب بتاعي مهاجم في برشلونة بيلعب في الشق الهجومي برضه. بيلعب في الشق الهجومي. ماشي. اللاعب بتاعي شلبي. لا. اللاعب بتاعي سنه فوق ال 30. لا. اللاعب بتاعي مصطفى شلبي ولا زيزو وبيلعب في الشق الهجومي.
اللعيب بتاعي منسي. اه يا والله كنت لسه اقول لامين يامال، كنت لسه اقول لامين يامال والله. لا بس حلو. كسبته في جوله. انا بس مش متخيل انت كنت هتجيب نص المنسي دي خالص. لا ما اصل هو هجومي، هروح فين تاني؟ ما هو ما عندهمش الا 3. ودلوقتي ننهي الفقره بتاعتنا الاخيره بفوز مستر محمود 2-1. مش مشكله يعني، اعتبرها بكسبك في ورقه حجره مقص ودي ذكى عن صحتنا. وان الحلقه طبعا تنتهي كلها 2-1 ليا. ما عندناش عادي كلام. عادي. ودلوقتي لو انت موجود على اليوتيوب بقى ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، لو موجود على الفيسبوك ما تنساش تعمل لايك وشير وتتفرج مع كل سبعك على الحلقه دي، وتستنى الفيديوهات اللي هتنزل وتشوف الحلقات الجديده والحلقات اللي فاتت وكل حاجه. سلام. السلام عليكم.